السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في قناة موزي وموري كروشيه. إن شاء الله في حلقة النهاردة هنشتغل مع بعض كلاتش بخيط المكرمية المصري، مناسب جدا للصيف. شكله حلو جدا زي ما انتم شايفين، وطريقته كمان سهلة جدا. إن شاء الله تنفذوه معايا بكل سهولة. سهل كمان بالنسبة للناس المبتدئين. هنشتغله كله بغرزة الحشو. اتمنى ربنا يوفقني والفيديو النهارده يعجبكم تستفادوا منه. لو عجبكم الفيديو اعملوا لي لايك وشير، واكتبوا لي في التعليقات رايكم ايه في الكلاتش، وبتشاهدوني من اي بلد. ولو لسه اول مره بتشوفوني وحابين تتابعوني، يسعدني اشتراككم في القناه. فاشتركوا وفعلوا الجرس على الكل عشان يوصلكم اشعار باي فيديو جديد انا بعمله. ويلا بينا على طول نروح على الشرح ونشوف هنشتغل ازاي. انا هشتغل بخيط مكرميه مصري سمك 3 مللي. هشتغله بإبرة رقم 5 مليمتر. تقدروا تشتغلوا بأي نوع خيط يكون مناسب مع الإبرة المناسبة ليه، وتشتغلوا بنفس الطريقة اللي أنا هشتغل بيها معاكم النهاردة. وتقدروا كمان تتحكموا في المقاسات، تكبروا أو تصغروا حسب المقاسات اللي انتوا عايزينها. هبدأ بسم الله. بسيب حوالي متر من الخيط عشان التقفيل. هقفل بيه الجنب اللي أنا ببدأ منه. وبعد كده بعمل عقدة البداية، وهشتغل 23 سلسلة وهنشوف مقاسهم كام سنتي. 23 سلسلة مقاسهم 26 سنتي بالظبط. لو حابين تكبروا المقاس بتزودوا عدد السلاسل، ولو حابين تصغروا المقاس بتقللوا عدد السلاسل. بعد كده برتفع سلسلة وبحسبها ارتفاع لغرز الحشو اللي انا هشتغلها، وبسيب السلسلة الارتفاع وبرجع على ال 23 سلسلة اللي قبلها وبشتغل 23 غرزة حشو في حلقة ظهر السلسلة. السطر الأول بقلب السلسلة بتاعة البداية واشتغل غرز حشو في الحلقة اللي في الخلف. نخلي بالنا هنشتغل ازاي. معايا لفة على الإبرة، بفوت السلسلة الارتفاع اللي هي رقم 24 وبدخل في اللي قبلها في حلقة ظهر السلسلة. بخلي الحلقة فوق الإبرة وحرف الفي تحت الإبرة بالشكل ده كده، وبسحب الخيط. أصبح معايا حلقتين على الإبرة، بسحب الخيط من الحلقتين. دي طريقة غرزة الحشو عشان الناس المبتدئين. بعد كده بكرر على كل السلاسل وبشتغل في كل سلسلة غرزة حشو واحدة في حلقة ظهر السلسلة لحد ما اوصل لاخر سلسلة عند خيط البداية. وصلت اخر سلسلة عند خيط البداية بشتغل فيها اخر غرزة حشو في السطر الاول. كده انا اشتغلت اول سطر 23 غرزة حشو في حلقة ظهر السلسلة. بقى الشكل زي ما انتم شايفين. بعد كده برتفع سلسلة وبلف الشغل وهبدأ اشتغل السطر التاني. بسيب طرف الخيط بتاع البداية ماليش دعوة بيه خالص، هرجع له بعد ما اخلص شغل عشان التقفيل. هبدأ السطر التاني بشتغل في كل غرزة غرزة واحدة في الغرزة كلها تحت الحلقتين، يعني تحت حرف الفي. معايا لفة على الإبرة، بفوت السلسلة الارتفاع وبدخل هنا في أول غرزة في الغرزة كلها تحت الحلقتين، يعني تحت حرف الفي. الشغل كله بعد كده هيكون تحت الحلقتين. وبسحب الخيط وبشتغل أول غرزة حشو في السطر التاني، وبكرر في كل الغرز. بشتغل في كل غرزة غرزة واحدة لحد ما اوصل لآخر السطر التاني.
وصلت اخر السطر التاني بشتغل اخر غرزة تحت الحلقتين. كده انا اشتغلت سطرين من غرز الحشو على ال23 سلسلة اللي انا بدأت بيهم. بقى الشكل كده زي ما انتم شايفين. بعد كده هكرر السطر التاني بنفس الطريقة، برتفع سلسلة وبلف الشغل وبشتغل السطر التالت، بشتغل في كل غرزة غرزة واحدة تحت الحلقتين لحد ما اوصل لاخر السطر، برتفع سلسلة وبلف الشغل وببدأ السطر الرابع وبشتغل رايح جاي وبرتفع بعدد من السطور على ال23 غرزة لحد ما اوصل للمقاس المناسب، وارجع اقول لكم انا اشتغلت كام سطر ونشوف المقاسات مع بعض كام سنتي. انا كده اشتغلت 34 سطر من غرز الحشو على ال23 سلسلة اللي انا بدأت بيهم لحد ما وصلت لمقاس 34 سنتي. بقى الشكل زي ما انتم شايفين. هنشوف المقاسات مع بعض بالمزورة. مقاس الارتفاع بتاع القطعة اللي انا اشتغلتها 34 سنتي بالظبط، لو حابين تزودوا بتزودوا عدد السطور. ومقاس العرض زي ما شفنا في البداية 26 سنتي. بعد كده هقص الخيط وهسيب حوالي متر من الخيط، ده الخيط اللي انا كنت بسحب منه، بسيب نفس المسافة بتاعة البداية عشان التقفيل. كل طرف هقفل بيه جنب من الجنبين. بعد ما قصيت الخيط بسحبه من الحلقة اللي على الإبرة عشان أثبته وبلضمه في إبرة التنظيف، وهنبدأ نقفل الجوانب. بطبق كده، ده وش الشغل بتاعي اللي هو فيه السطور الزوجية. بعد كده 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 24 26 28 30 32 34. ده وش الشغل. انا هقفل على الوش من بره وبطبق كده على طبقتين، طبعا السطور متساوية. هخيط كل سطرين مع بعض بإبرة التنظيف. وهبدأ أشبك. هبدأ من فوق كده من أول غرزتين قصاد بعض من تحت حرف الفي. أول غرزة بخيطها مرتين عشان أثبت الشغل بتاعي. بعد كده بنزل على السطور كل سطرين قصاد بعض. كده انا خلصت خياطة الجنب الاول. بقى الشكل زي ما انتم شايفين، ده شكل الخياطة. بعد كده بعدي طرف الخيط جوه عشان انضفه تحت الغرز بإبرة التنظيف. سحبت طرف الخيط، هنضفه تحت غرز الحشو جوه كده في اي سطر من السطور، وهلضم الطرف التاني بالإبرة وهبدأ أخيط الجنب التاني بنفس الطريقة.
هكمل خياطة الجنب التاني بنفس الطريقة، وبعد كده هسحب الخيط جوه وهنضفه بإبرة التنظيف تحت الغرز ونرجع نكمل مع بعض. خلاص كده قفلت الجوانب ونضفت كل الخيوط الزيادة، بقى الشكل زي ما انتم شايفين شكلها جميل جدا، والشكل من جوه واسعة جدا. قبل ما اركب الشراشيب هاخد مقاسات البطانة. مقاسات البطانة هتكون نفس المقاس بالظبط، بس هنزود سنتي واحد في العرض. 17 سنتي. هقص القماش بتاع البطانة مجوز على طبقتين، الطول 17 سنتي، والعرض بتاع الشغل بتاعي 26 سنتي، هزود كمان 2 سنتي هنخليه 28 سنتي. يبقى انا هقص القماش بتاع البطانة مجوز على طبقتين، العرض 28 سنتي والطول 17 سنتي، وهخيطه من الجنبين، ولو حابين تحطوا جيوب داخلية زي ما انتوا عايزين. هجهز البطانة وهنخيطها بعد الشراشيب. بعد كده الخطوة اللي جاية هعمل الشراشيب. بجيب الخيط اللي انا اشتغلت بيه وبقص بمقاس 30 سنتي. انا هقص مقاس 30 سنتي، طبعا لو حابين تصغروا او تزودوا المقاسات زي ما انتوا عايزين. هقص الشراشيب بالولاعة الاول، وبعد كده نركبها هنبدأ نقص الاطراف بتاعة الولاعة اللي احنا لسعنا بيها عشان نفك الشراشيب بتاعتنا. بقيس كده مقاس 30 سنتي. قصيت اول واحدة، بعد كده بقيس عليها كل الشراشيب التانية بنفس المقاس. انا مجهزة مجموعة قصيتها بالشكل ده كده. هبدأ اركبها بإبرة الكروشيه. طبعا العدد بتاع الشراشيب بقصه بعدد حلقات الخياطة في الجنب ده، وحلقات الخياطة في الجنب ده، والحلقات اللي تحت اللي هي في السطر اللي تحت. حلقان دي حلقات صغيرة كده نص دايرة بتاعت غرز الحشو دي، بقص بنفس العدد. يبقى انا هقص العدد ده كده، وبقص الحلقات اللي انا خيطت بيها بإبرة التنظيف، الحلقات اللي في الجنب ده وفي الجنب ده، وبركب في كل حلقة شرشوبة واحدة. بمسك الخيط كده وبتنيه او بطبقه على طبقتين مجوز، بظبط المقاسات بتاعتي كده، وببدأ اسحب من الحلقات بتاعت الخياطة اللي انا خيطت بيها هنا كده. بسحب الخيط من هنا، بوسع الحلقة كده، وبعدي طرفين الخيط وبسحب وبثبته. هكرر بقى كل الحلقات، في كل الحلقات بركب لحد ما اوصل هنا عند اخر الجنب التاني. الحلقة اللي بعدها حلقة الخياطة. احنا عملنا الشراشيب دي في كذا موديل قبل كده على القناة، شكلها حلو جدا. طبعا زي ما قلت لكم قبل كده في الفيديوهات برضو، مش كل خيط المكرمية ينفع نقص الشراشيب ونفكها. يعني معظم الشغل ما ينفعش نفك الخيط لانه بينسل ويبقى شكله مش حلو. في بعض الفتلات بتبقى حلوة لو فكيناها، من ضمنها الخيط اللي انا بشتغل بيه ده، لما بفكه بيبقى شكله حلو جدا. هكمل بقى بنفس الطريقة، بركب كل الشراشيب، وبعد كده نرجع نقص الاطراف بتاعة الولاعة ونفك الخيوط من بعضها. وهجهز البطانة برضو عشان نخيطها مع بعض. انا كده ركبت كل الشراشيب بالطريقة اللي شفناها مع بعض قبل الفاصل. بقى الشكل زي ما انتم شايفين شكلها جميل جدا. هبدأ اقص الاطراف بتاعتها بالمقص، الاطراف اللي انا لسعتها بالولاعة دي كلها عشان افك الفتلة. هقص بقى الاطراف كلها
وهفك الفتلة كلها لحد ما اوصل هنا عند اخر واحدة في الجنب التاني، ونرجع نكمل مع بعض. انا كده فكيت كل الشراشيب بعد ما قصيت الاطراف بتاعتها بالمقص، بقى الشكل زي ما انتم شايفين شكلها جميل جدا. لو حابين تسيبوها على نفس المقاس بتسيبوها، ولو حابين تقصروها بتقصروها. ده الشكل بتاعها. بعد كده هخيط البطانة، بس قبل خياطة البطانة لو عندنا اي اكسسوارات خارجية عايزين نحطها بنحطها، ولو عايزين نخيط لوجو بنخيط اللوجو قبل البطانة. تمام. انا هستخدم اللوجو المعدن ده. هيبقى شكله كده. هجيب البطانة والخيط والإبرة ونبدأ نخيط البطانة. أنا جهزت البطانة بتاعتي بالمقاسات اللي قلتلكوا عليها. القماشة دي اسمها جوخ. جهزت البطانة وعملت جيب داخلي حطيت فيه اللوجو بتاعي، خيطته لوجو جلد. البطانة بمقاس الكلاتش بالظبط أو الشنطة. هخيط بنفس الخيط نفس اللون. بدخلها جوه كده وبظبطها كويس جدا من تحت كمان من الزوايا. وببدأ أتني تقريبا نص سنتي من فوق. بتني نص سنتي كده وبخيط تحت حرف الفي بتاع آخر سطر. هيبقى الشكل كده. هخيط بنفس الطريقة داير ما يدور لحد ما اخلص خياطة البطانة، ونرجع نشوف هنخيط السوستة مع بعض ازاي. خلاص كده خيطت البطانة. شكلها جميل جدا. بعد كده هخيط السوستة. سوستة نفس اللون ونفس لون الخيط. بظبط السوستة بتاعتي على طرف اخر سطر انا اشتغلته بالشكل ده كده وبخيط. هيبقى الشكل كده. هكمل بنفس الطريقة لحد ما اوصل لهنا، بثبت من هنا كويس وبعدين بخيط الجنب التاني.
خلاص كده خلصت خياطة السوستة. وده الشكل النهائي للكلاتش بتاعنا. بكده نكون خلصنا حلقة النهاردة. طبعا لو حابين تستخدموه كشنطة كروس بتحطوا له سلسلة باللون الذهبي نفس لون السوستة والاكسسوارات. بكده نكون خلصنا حلقة النهاردة. اتمنى يا رب يكون الفيديو عجبكم تكونوا استفدتوا منه. لو عجبكم الفيديو اعملوا له لايك وشير، واكتبوا لي في التعليقات رأيكم ايه في الفيديو، بتشاهدوني من اي بلد. ولو لسه ما اشتركتوش في القناة اشتركوا وفعلوا الجرس على الكل عشان يوصلكم اشعار باي فيديو جديد انا بعمله. وان شاء الله نتقابل في فيديو جديد، وشكرا ليكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.